هيدي سوسات معلمي مصة بالبيت معلمي. انا بديش اوصل له رساله، انا وين ما اشوف من هيك وانا الفقير يا كبير ما بينعت الهم. تميم عبدو ناشط سياسي. أنا ممكن أتخلى عن كتير قصص بس لأجل بناء قصص تانية. قبل 17 تشرين كنت برات الشارع، وبعد 17 تشرين فعليا صرت بالشارع. هلا جغرافيا ما كنت بلبنان اساسا، كان لي شي 6 اشهر كنت عم حاول ابني حالي عن جديد، كنت عم بدرس طبخ بايطاليا. فعليا الحياة اليومية اللي كنا عم نتشاركها نحن اللي كنا عايشين بالخيام يعني، واللي كنا عم نقوم كل يوم نتساعد بكل شيء ما يتعلق بالعيشة اليومية قبل ما نحكي بأفكار سياسية، إنه نحن جاهزين نساعد بعض بكل شيء، بالترويقة، بالتنظيف، بتوزيع الأكل، بضب الأكل، بحراسة الخيام، بتعمير الخيام وإلى آخره. أهم مكسب للثورة وكثير بشدد على هذا الموضوع إنه الناس اللي كسبناها من وراء نزلتنا على الشارع والتعاطي معهم بشكل مباشر. القوقعة اللي كل واحد منا كان قاعد فيها اللي هي فيها ماكسيموم يمكن 10 أشخاص أو أكيد أقل، قدرنا نطلع منها لنقدر نتعرف على محيط جديد نقدر نشتغل فيه ونجرب فيه. ما بتخيل كثير الثورة يعني ضعفت على إنه ما تغير شكل النضال فعليا على الأرض او برات الارض، بس اللي عم يصير حاليا انه في مجموعه او قوى سياسيه فعليه عم تقلد ثوره 17 تشرين او كيف بلشت. الاولويات السياسيه بمعنى السياسي ما بدي احكي فيها، بس اولوياتي كعمل سياسي هو انه حافظ على العلاقات اللي بنيتها انا بالشارع مع ناس بتستاهل كون أنا موجود معها، وبستاهل أنا أكون موجود معها يعني بنفس الوقت، اثنيناتنا بنستاهل نكون موجودين مع بعض يعني. القصص اللي مستحيل اتنازل عنها حضل جيب سيرتها اللي هي الناس أكيد اللي تعرفت عليها وحضل محافظ عليها. الشغل القليل اللي المتراكم اللي بنيناه اللي ما بدنا نخسره، اللي من خلاله حنقدر نساعد بعض ونساعد الناس ونخلي عالم تانيين يمكن يصير مع نفس العدوى تبعتنا عدوى بشكل بوزيتيف. صراحة بعتبر هلا إذا بدي أحكي كحدا كان بطرابلس بيسقط النظام وقت يبطل، يعني وقت اللي ياخذ وقت سنتين مينيموم ما يوصل إعاشة على بيت حدا. برأيي في أوقات في ضروري لعنف الثوري، في أوقات مش قصة ضرورة سلمية، بس إنه هي بتبلش على طول سلمية، في ضرورة لعنف الثوري بعدين. بس كمان مع ذوق يعني. جبهة موحدة لا عم بمزح، بس لا مش جبهة واحدة للمعارضة، فعليا مجموعات تشوف وين ممكن يكون شغلها وتشوف إذا بتلتقى مع غير مجموعات، وبعد نقاشات كتير اللي بيتعارض مع شغل غيره روح اشتغل بغير مطرح وخلصت الخبرية، ما بقت يعني تخون بعدين بقى إلا إذا اللي عم تعمله خيانة فإنه غير شيء ومنا وجهة نظر الخيانة. بقتنع بالعمل التشاركي إن كان ضمن مجموعات أو ضمن أفراد، إذا الناس مستعدة تحط شغل وجهد ووقت للتعاون لإنجاح عمل معين ما عندي مشكلة بهالطريقة، أكيد تحت سقف سياسي معين بنحدده ضمن المجموعة اللي عم نشتغل فيها. الوضع لا يبشر بالخير، ما حصل في سوريا مهدد بتكراره عندنا، وهو دليل على تدمير بلد وتهجير شعب بسبب إرغامه على وصفات سياسية معلبة. فهل هذا ما يراد للبنان؟ جبران باسيل. عاوز أقول له شيء لجبران باسيل، إنه أول شيء ما له جديد أرد عليه طبعاً، بس إنه هيدي سوسات معلمي مصة بالبيت معلمي. الوضع سيء جدا في الشارع وخرج من إطار المطالب المحقة بعد دخول مندسين. منال عبد الصمد. من طلعت لي أول شيء أوكي. أول شيء منال عبد الصمد كانت تعلمني ماركتينج باليسوعية، ماشي، وكانت تقلنا إنه هي ما كان عندها مشكلة، إنه هن المنافس لمجوهرات زغاب، يمكن يا هن زغاب يا هن مكرزة زوجة أو شيء. anyway شو الوضع؟ سيء جدا بالشارع بعد دخول مندسين. خلاص اوكي مدام جبت بس ولد.
أنا بتمنى على الحياة اليومية بعد سقوط النظام تكون يعني بتمنى عصر السرعة يبطأ شوي، بس شوي صغيرة، أو إنه يعني تعالوا نبطئه لعصر السرعة وتعالوا نتروق. أول ما نفيق نتروق ونروح ندخن سيجارة ونروح.